هلو بنات، هلو حبيباتي، احبكم هواي، اموت عليكم هواي. طبعا انا نسيت، راح عبالي بالقناة اليوتيوب. ممكن تفوتوا لي على القناة اليوتيوب على احمر حتى تتابعوني، حتى قاعد انشر فيديوهات يعني بيها محببة ان شاء الله. بس تجي العطلة انشر يومي يومي، كل ساعة انشر فيديو. حبايب قلبي، اليوم شنو؟ اليوم حاسه هذا الفطور برعاية شو اسمه الاخوان المصريين. سويت هذا بيض عيون، يعني ايش اقول لكم، ما يخالف محروق شوية. وشغله ثانية، شوف سويت اول مرة بحياتي اعجن، يعني مو زين ما عندي، اول مرة عجنت وخبزت. باع الخبز، شوف شوف شوف، ما عليكم بالحرق وهيجي ثخنه، وهاي لكم بالطعم. اول مرة بحياتي اخبز الصراحة، يعني عجنت. بس سؤال، ليش العجين ثاني يوم يلا اختمر؟ والله العظيم هاي هسه يلا من البارحة خبزتهن هم طيبات يخبلن، بس شنو ثاني يوم يلا اختمر العجين؟ ليش يعني؟ بس قولوا لي. بس والله العظيم في الطعم طيب يخبل يجنن. انا تعجبت على روحي، شنو هاي؟ وما عندي هاي مالت العجينة هيجي، ولا عندي مالت الفرن هو الخاص بالهاي، بس عالطاوه هذا سويته. شوفوا بنات، شوفوا، تعال اراويكم هذا. شوف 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 المربى مالتي هاي، يعني صدق والله طلعت. طبعا حطيت بالمرطبان، مرطبان هالكبره نصه صار، اكلت يعني اكلت نص هذا النص، يعني تفتهموها. بقى هاي شوية والله ما ينشبع من عندها. مو تقول مربى ترقي، لا، مربى زلابيه، مربى بطيخ، هو رقي بطيخ، مربى جزر، والله تقول مربى جزر، وكلها هيل، حتى بيها عسل حطيت. شوفوا عسل هذا مال ايراني يجنن والله، وهيل مهيله، وان شاء الله شوفه والله العظيم من امبارح واليوم مبهوره بنفسي. شنو هذا الانجاز؟ رجعت بس شنو تدرون، الله يساعد والله العظيم اقول لكم شغله، الله يساعد شو اسمه، يعني خطير عندهم هواي عوائل. والله المرة لازم تتقدر، يوم وتخبز، يوم وتطبخ، يوم هاي واقفة، ويجي ابو صماخ يريدها تصير مثل ليلى علوي، اذا هي 24 ساعة واقفة على الطباخ وعلى الخبز وعلى مدري وين وعلى مدري ياهي، تريدها ليلى علوي ما ترهم الشغلة. لازم تقدرها، لازم تجيب لها هديه كل شهر، هديه حلوة هيك محرزه، تقول لها حبيبتي، كلمة طيبة صديقه، حبيبتي هاي الك هديه، حتى لو بسيطة الهدية. والله العظيم شوفوا البنات، انا اضعف بيوم وليلة، شوفوا شلون ضعفت؟ ضعفت لانه شو اسمه الصراحة بعد ما اكل خبز، وهاي اليوم اخر مرة اكل خبز ابيض، بعد اكل كله خس ودجاج، خس وسمك. okay حبايبي، I love you، احبكم هواي، اموت عليكم هواي. فديروا بالكم على نفسكم وعلى بيوتكم، ترى الدنيا ما تسوى. والنادره خلينا نشوف نوادركم، من هي تطبخ؟ من اكو وحده نادرة مثل تخبز هذا الخبز؟ شوفوا شلون، شوفوا شلون الخبز، الله يخبط. ما عليك المحروق وما محروق عادي، هذا المحروق هم كلنا. طيب خلينا ناكل. شوف الله، هاي ما ادري ليش شلون اخليها هيك تصير. خلينا ناكل هذا البيض عيون. الله راح اكل وياكم واكمل، حتى تحط لي لايكات حتى يصعد الفيديو. قد ما يصير الفيديو 10 دقائق حتى نزله على ذيك القناة. اتهموا علي يا قناة. باي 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 باي، لان صراحة ماكو وقت اقعد اسجل من هنا. خلينا نقعد ناكل هيك مبين، ناكل انا وياكم. الله، بيض ومربى، شوف شوف شوف. البيض يفيد للعظام، بيض العيون. شوفوا بيض عيون. انا ما احب البيض، بس شو اسوي؟ انا مو صحتي اكل. يبني العظام، يشيل يعني وخر عنك هشاشة العظام. الله، احب البيض صرف. والله خبز طيب، يا وين، مو خبز ضيم. كافي الواحد ياكل من ايده، يعني يعرف انه ايده نظيفه. والله انا اغسل حتى الهاي، ماكو حتى البصل اغسله. كان ابوي، الله يرحمك يا ابوي، يقول: ابوي، البصل ما ينغسل. قلت له: لا، شلون ما ينغسل؟ وسخ حاله حال الفواكه، الخضره. والخضره ثلاث مرات اغير المي، انقع بمي وملح وبعدين اغير المي مرتين. وايدي دائما 24 ساعة اغسل ايدي، روح تلعب يعني من كل شيء، يعني نظايفيه غير شكل، وسواسة نظافة والله، خصوص بالاكل. واغسل الشيء. الله، باع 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 باع، انا اموت على الصراحه. صح ما احب البيض بس احبه صرف. ناكل شوي من هنا بعد. اتمنى اقعد بس ماكو، وين اروح؟ اقعد اسوي اجواء صعيديه او اجواء ريفيه، اقعد على خضار، ها، اصور واكل. شايفين هذا البصل؟ اول قطفته طيب، انا ضايقت اول قطفت البصل من مستوى من مزروع، يعني مو مثلا صار ليش قد بالسوق، لا، هو مزروع وتقطعيه اي ثمر وتاكلي من عنده، يخبل يخبل. الله. يما يا خبزي، القرآن يخبل، طيب، اطيب من امس بعد. هاي استوني اذوقها مالت اليوم. شوفوا المربى، مو مربى ضيم. راح اجيب الدجاجة علبة اكلتها وياكم، تصورها على ذاك الاحمر. ما جعت، ما قدرت، لا. الله، هذا الطرف طيب. الله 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 الله. تجيني واحدة تسوي: اي شلون تاكل؟ تجيني واحدة تاكل بالماعون بالطاوة. حبيبتي، ماكو احلى من البساطة حبيبتي. اولا وتالي احنا رايحين كل احنا نفس الجو ترى. الله، شوف شلون تلمع، والله طلعت تقول حلاوة جزر، مو مربى ترقي. الله الله. طبعا هسه على الفطور ايش راح اخذ؟ حبايه مقشرين للذاكره، بعدين احكي لكم غير فيديو. على الفيتامينات اللي اخذها وفيتامين D 3، وشلون تخط ويا لازم كيتو حتى يمتص. شوفوا شلون صبح الضعفاني، والله العظيم من عندي نقص فيتامين D 3 يسمني، يبين سمينه. بالليل البارحة قالوا الا تاخذون وياه الكيتو هذا، وياه ب 25000 ب 100 حبايه، يعني كل ما تاخذين فيتامين D 3 تاخذين هذا وياه. انا ابو هذا ال D 3 نسبته 25، بالاسبوع مرتين. قال لي: كل ما تاخذين حبايه من هاي خذي حبايه من هاي، يعني مرتين بالاسبوع. انا البارحة بالليل اخذت وفعلا احس نفسي احسن، حتى يمتص، يعني يمتص ال D 3، يساعده بالجسم. الله، راح يصير 10 دقائق ويطفي الفيديو. الله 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 الله، شوفي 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 هذا الصفار شلون طيب، شو صاير. احبه هيجي، احبه ما مستوى. ما خبزه مالتي، كافي نظافة ايدك والله العظيم.